اهلا وسهلا الحبان ديالي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير ويلقاكم هاد la vidéo باحسن الاحوال. قبل كل شيء ما تنسوناش من les likes ضروري في الفيديو، كذلك ما تنساوش انكم تبارطاجيو la vidéo مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش انكم تخليو لينا الراي ديالكم في التعاليق اللي صراحة كيهموني بزاف بزاف. راي ديالكم سواء كان ايجابي ولا كان سلبي، مرحبا والف مرحبا بجميع التساؤلات بجميع النصائح، مرحبا والف مرحبا. مهم شكرا لكم بدون استثناء، شكرا لدعم قناتي. مهم غادي نتفرجوا في la vidéo مجموعين، ما تمشيو فين، بقاو معنا من البداية ديال la vidéo حتى الاخر. صراحة كاينين حوايج اللي زوينين بزاف بزاف غادي يعجبوكم في الفيديو، وكنتمنى نكون يعني خفيفة على قلوبكم، وكنقول لكم شكرا وفرجه ممتعة. مهم la vidéo ديال اليوم صورته لكم خصيصا من عند طلب واحد الصديقة ديالي، بنت مدينتي، واحد المتتبعه اللي صراحة عزيزه عليا بزاف بزاف، هي امينه سويسرا. كنقول لك شكرا لك بزاف على الفكرة ديالك اللي صراحة زوينة بزاف بزاف، وكذلك المتتبعين غادي تكون عجبتهم بزاف بزاف. مهم هاد المحل موجود في سوق الحد اللي معروف فين عند مالي العرعار. هاد المحل صراحة زوين بزاف بزاف ومختص بالعرعار بزاف، يعني كيف ما كتشوفوا الفيديو كامل فيه غير ديكورات كلها عرعار. هادشي علاش قررت اني نصورو معكم، وكنتمنى من la vidéo ينال الاعجاب ديالكم. وتنتم الا كان عندكم شي فكرة ولا شي حاجة مثلا بغيتو تشوفوها، كيف ما كنقول لكم ديما مرحبا والف مرحبا. المهم كاينين مرايات، كاينين هذوك الصندوقات مثلا اللي كتحط فيهم مثلا فلوس ولا مثلا شي حاجة بغيتي تخبيها في هذيك الصندوقه، راه كاينين هنايا. وكنتمنى تبقاو معنا من الاول حتى الاخير ديال la vidéo. المهم ها نتوما كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو مول المحل. كنقول ليه شكرا بزاف على حسن الاستقبال، شكرا لك بزاف بزاف والله يوفقك. مهم هاد الديكور اللي كتشوفوا معايا انا اول واحد نهزو زعما باش نفتحها ونعرف الطريقة باش مثلا كتحل وداك الساروت كيفاش كيتحل، ولكن صراحة ما عرفتش ليها، كانت صعيبة بزاف بزاف، صعيب انك تفهمي ليها. ايوا بقيت مضربه معاها شحال باش انني نقادها، الصراحة ما قدرتش. صافي قلت ليه هاك نتايا صوبها، ايوا صافي هو يفتحها دغيا. ايوا هادشي اللي كاين، هذا هو الفيديو ديال اليوم. ايوا ان شاء الله تكتشفوا معنا فيديوهات جداد وفيديوهات زوينين بزاف بزاف، وان شاء الله راه سوق الحد راه فيه بزاف ديال الحوايج، اي حاجة مثلا بغيتيها كاينه في سوق الحد. يعني عندنا تبارك الله واحد السوق بالنسبة للناس اللي كيعرفوه او الناس اللي ما تعرفوش، كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. ان شاء الله فاش تجيو مثلا لاكادير، سوق الحد راه فيه ما يتشاف، سوق الحد فيه بزاف ديال الحوايج زوينين بزاف بزاف، واحد السوق اللي غادي تبقاي كدوري تدوري اولا تدور تدور حتى تلف، يعني حاجة تنسيك في حاجة. ايوا هذا هو خير بلادنا الحمد لله، والله يحفظ بلادنا ومغربنا والله يحفظكم كاملين. وكنتمنى يعجبكم هاد الديكورات وهاد الحوايج مثلا اللي كاينين في هاد la vidéo. صراحة محل راه نقي ومنظم، كل حاجة يعني محطوطة في بلاصتها. ايوا غادي نصور معكم ان شاء الله فيديوهات اخرى عند نفس مول المحل، عنده محلات اخرين غادي نكتشفوهم ان شاء الله جميع. ما غاديش نقول لكم حتى نكتشفوهم ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين، هذا هو la vidéo ديال اليوم. كنظن انني ساليت الكلام، غنخليكم مع اغنية اللي نتمنى انها تعجبكم، ونتمنى انني نكون خفيفة على قلوبكم، ونتمنى les vidéos ديالي يكونوا تعجبوكم. وكنقول لكم شكرا لكم بزاف، وشكرا شكرا بزاف بزاف لامينه سويسرا، شكرا ايليس نتمازيرتونو تنمرت بهره بهره. وهادشي اللي كاين، وتنقول لكم الله يوفقكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، وان شاء الله فكرة اخرى او لا فيديو اخر تاني غادي يكون من عند شي متتبع اخر، وحتى هو غادي نشكره نفس الحاجة. وكنقول لكم شكرا لكم بزاف والله يحفظكم، ونتمنى لكم التوفيق جميعا. Yo.